وحرت منك شجاني وعشت مهموم انا بحبك. لك شجان ورضيت وعفتك تسافر، انا رضيت وعفتك تسافر. شجاني شجاني ورجعت النوب متغير علي آية منك. الو، حياتي، عمري انتي وين؟ اني بالبيت. وين يعني؟ اي والله لازم الدب دا العب بيه، اعطيتيني اياه بعيد الحب. اي وهذا يم الدب الثاني اعطيتيني اياه باول عيد الحب. اي شيخ، شو اخبارك انتي؟ كوكب الأرض سوف يصطدم، شنو؟ لا، يصطدم، يعني راح هيك يصير بكوكب لبدم دم دم. شوكت تنهى ضمايرنا؟ الضماير شو عليه بالموضوع؟ بس المهم يعني احنا راح تلاص. حمودي، علاوي، سجاد، تعال لي. ها حبيبتي، ها علاوي. ها علاوي، شكو؟ لك عيني، هاي ايش بيك؟ ها علاوي، شكو؟ شباب، اكو شبكة ما اعرف شو اسمها ناشره على الفيسبوك انه احنا راح نصطدم بالكوكب المدري شنو هو. خوش نصطدم، قلتها صحيحه مو؟ ها؟ زين، احنا لازم نصلي لان باكر اخر يوم بالدنيا، لا، اليوم اخر يوم بالدنيا. نركض. لماذا لا تصلي يا أخي يا أحمد؟ يا معود روح، ب 2012 هم قالوا وصليت وطلع كله كذي، بعد ما اتقشمر اني. يا حياتي يروحوا لي الشهود وكلهم ذوق والله العظيم.